يجود يا مشرفنا بحبل الكتاب المنزلة، ما سجدنا إلا لوجهك لطاعتك السجود، بأمرك أحداث الليل يتحل وتفتل. وقال شاعر العصر: يلا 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 يا من لا نعادل بخوف منه خوف، لا شريك له في ملكه ولا يعبد سواه، فيك تشخيص البصائر ومدات الكفوف، يا كريم يكرمون الأكارم من عطاء عالم اللي معلمه شايف اللي ما نشوف، خافين سره والأسرار ما هي بتخفاه، لا جفان الناس واللي روى بعهم ضعوف، جعل ربي ما يرينا غضبه ولا جفاه. وصلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يلا شيخ يلا